في هذا الفيديو راح اسوي تحدي لاول مرة في تاريخ القناة. راح اتحدى عبد الله، راح اسأله 5 اسئلة، اذا قدر يجاوب 4 من هذول ال5 اسئلة راح انطيه هاي المحفظة، وشوكو بداخل هاي المحفظة راح ياخذ عبد الله. عبد الله جاهز للتحدي؟ جاهز. راح اسألك 5 اسئلة، اذا قدرت تجاوب 4 من هذول ال5 راح اعطيك هاي المحفظة، شكو بداخل هاي المحفظة الك. جاهز؟ جاهز. السؤال الاول، اعطيني دولة بحرف الباء. فشلت بالسؤال الاول، راح اعطيك السؤال الثاني، من المنتخب الذي فاز بكأس العالم 2002؟ برازيل. صحيح. السؤال الثالث، اعطيني لاعب كرة قدم يبدأ اسمه بحرف الساء. كريستيانو، ميسي، ما اعرف. عبد الله، السؤال الرابع، من اللاعب الذي فاز بالكرة الذهبية سنة 2020؟ كريم بنزيما. صحيح. عبد الله، السؤال الخامس والأخير، من النادي الذي فاز بدوري أبطال أوروبا 2017؟ ريال مدريد. عبد الله، جاوبت ب3 أسئلة وخسرت ب2، يعني ما راح أعطيك المحفظة. فإذا المتابعين حبوا هاي الحلقة يكتبوا لي بالتعليقات، راح أنزل لهم جزء ثاني وراح أسألك سؤال ثاني وراح أعطيك هاي المحفظة إذا فزت.